اسمي لمار مرعب من مدينة عكا. الأغنية اللي راح نطلقها اسمها صوت القلب، من كلمات الشاعر والصحفي اللبناني شرب اليوسف صغيب، وألحان وتوزيع مهران مرعب. صوت القلب بالعين فينا نسمع. هاي الأغنية هي جاهزة من 4 سنين تقريبا، تروينا فيها لحد اليوم، حسينا انه ممكن تلامس شريحة كبيرة من الناس، وإن شاء الله بتكون يعني قريبة على قلوبكم.